اذا السلام عليكم متتبعي الكرام، تحياتي لكم، مرحبا بكم والمرحبا في هذا الفيديو الشيق اللي معنا الاخت حنان شانيل. الله يحفظك خويا. مرحبا بك في فريد. القناة. تحية الخوت والحباب نتاع خويا فريد سيدي عدي، بغيتكم تدعموه باللايكات وال super chat، راه يستاهل فريد، والله العلي العظيم الا كيستاهل، ولد الناس ومرضي ميمتو ومهلي في ميمتو، الله يخليها ليه. وتحية كبيرة لكم ومرحبا والف مرحبا. معنا طاطا بديعه. إيه، ومعنا طاطا بديعه. أول مرة قناة خالتي طاطا بديعة، مرحبا وألف مرحبا خالتي طاطا بديعة. هيا زيد. ها فريد هي هضر غادي معاهم. تزيد. يا طاطا. المهم غادي. خوتي وخواتاتي، كما كتشوفوا المتتبعين الكرام، حنا في مدينة القنيطره لمؤازره خويا جمال، وما كاينش الفكاك مع جمال حتى يكون القضية بخير وعلى خير، لان جمال مازال ما دخلوش، ياك اختي حنان؟ مازال ما دخلوا. مازال ما دخلوش، مازال كيتسناو دابا. هنايا في القهوة حنايا كنصوروا هذا الفيديو معكم باش نبارطاجيو معكم الاجواء مع المتابعين الكرام ديالنا، ولهذا كنتمناو منكم تدعمونا وديروا لنا les likes ديالكم وال partage في هذا الفيديو، وتحياتي للقنوات اللي لتحت كل معنا والله في القنوات اخوتي الا فرحنا ملي شفنا المتتبعين المتتبعات، الا فرحنا بزاف بزاف. حنا ما كنعرفوكمش، نتوما كتعرفونا، حتى كيجيو يسلموا علينا مساكين، كنقول لهم انا، يقولوا لي اش من compte، اش والله. من compte، والله. حيت حنا ما كنعرفوهمش، ما كلهم عارفيننا بسمياتنا. الله يحفظهم والله يحفظكم حتى نتوما الكبيدات. والله زيد فريد، زيد. الله هضر. يسهل عليكم والله ينصركم المتابعين، وتحية للمتابعين اللي هما سلموا علينا، اللي صراحة انا والله ما فهمت شي حاجة بالله، كيقولوا لنا حنا متابعين ديالك فريد، حنا متابعين ديالك، تحياتي ليك، تحياتي ليك، تحياتي ليك، وتحية لكم حتى نتوما، وتحية للقنوات اللي معنا، ياسين القنيطري، ام رياض، خويا تاشي، خالتي طاطا بديعه، بروفيسور. جميع. كلشي كلشي. المهم تحية ليهم وتحية لكم حتى نتوما. راه كما كتعرفوا المتتبعين، راه خوكم فريد سيدي عدي شي شوية من كيضربنا السنان، كنقدروش نهضروا بزاف. وهي خالتي طاطا بديعه معنا، الله يعمرها دار، واحد الانسانة اللي طيبة. طاطا اللي الحب، طاطا الحب. ايه خالتي طاطا الحب. بديعه. الحب، الحب، ديال الحب. اليوتيوب ديالنا، هي اميره اليوتيوب وملكه اليوتيوب، ياك؟ طاطا بديعه اميره. بديعة، إيه، اميره. هي غادي تدوز معنا في القناة. اللؤلؤه. اللؤلؤة. السلطانه، السلطانه طاطا بديعه، اللي ما عجبو الحال يتفرقع. اللي ما عجبو الحال يتفرقع، يلا. يلا طاطا. السلام عليكم وليدات طاطا بديعه العزاز الغاليين، وليدات فريد، عائلة فريد سيدي عدي، الله يعمر هذا الراجل، الرجل الطيب، الرجل اللي ما زعما فاجأنا بالرجوله، ان رجل من صلب رجل، والرجل هو د المواقف، وتبارك الله ما عمرنا غنساولوا هذه الرجوله. وحتى جمال قالها، قال لهم دعموا فريد سيدي عدي، راه رجوله، اللي كان ناوي فيهم الرجولة وناوي فيهم التمر ما صدقش، وسبحان الله العظيم ربي يخلف له بما احسن، ربي تيخلف. دعموا لنا فريد وحبوا لنا فريد، الرجل الطيب، القلب النظيف، القلب ديالو نظيف، راه ما بقاش في الثروة، كاين اللي عنده الثروة هنا، كاين اللي عنده الفلوس هنا والثروة هنا، العقل نقي. راه كاين اللي عنده الفلوس بزاف وعنده هنا موسخ، عنده العقل فيه ال calcaire، عنده العقل موسخ، ولكن تبارك الله شو الحنان والظروف ديالو حالتها ما عندوش تبارك الله، ولكن النفخة دبر وجا، وتبارك الله قاب الطرقان مسكين، مقطعه الطرقان وجا في الوقت. وعزيز علينا هذا الراجل هذا، كبر في عينينا، كبر في عينينا على هاد البديلة اللي دار الزوينة الطيبة على جمال، وتضامن مع واحد العائلة بغاو يدمروه، ولكن الله سبحانه وتعالى كيحكم، عاد العبد كيحكم، وجمال ان شاء الله غيخرج منها بحال الشعرة من العجينة، حيت ما دايرش. الله يحفظ لنا السلطات ديالنا، وتحياتنا للسلطات، تحياتنا، والله يحفظ لنا بلادنا، الله يحفظ لنا مليكنا سيدنا، والله يحفظ لنا ويعطيه صحيحه جديدة اللي داير لنا الناس اللي ينصفونا. اما كون جينا على هاد البخوش هادو كون راهم دفنونا، هادو كينسوا الباطل، هادو عصاب، هادو عصاب، هادو شبكة العنكبوت. العنكبوتية. العنكبوتية. شوفوا وليدات طاطا بديعه، ها انتم شحال من ملف كيخسروه. وحتى ملف. ودابا ملي شافوا راسهم تغلبوا جايبين لنا المثليين يتعايروا معانا. هادو عائلات جايبين لنا المثليين، وهو قالها في ال live ديالو، واخا حنا وصلاتنا الهضرة، ولكن هو لا، مشاو عنده ناس، دوك الناس كنعرفهم واتفقوا معاه، ولكن هو قالها لراسو، قال لهم انا هدرت وصاتني الفعلة التاركه، زعما الصديقة ديالو. ايوا كيبغيو الصديقة وما كيبغيوش بنتها، هادو عندهم العقل، هادو كلهم خصهم بويا عمر يتسلسلوا فيه ويتكتفوا فيه. انا بعدا نلقى الام غضبانه على بنتها نرغبها على بنتها، نلقى البنت غضبانه على امها نرغبها على امها، باش نجمع، لان البنت والام عمرهم كيتفرقوا. وهذا الشيء كله غادي يدوز، وغاتنوضي يا لاله سعاد وغتقولي لهم بغيت وليداتي، وانتم اللي قلتوا لي على بناتي، وانتم اللي قلتوا لي ديري على بناتك، لحقاش انت وياهم عندك عيب كبير ونسيتيه وتحسيتيه. ولكن اليوم خليه ماشي موضوعنا هذا، اليوم موضوعنا هو جمال. احنا مع جمال ورحنا قادين بكم لاش ما بغيتو. حتى هادي الديس ما عندناش المشكل، حتى هو نمشيو نرتاحوا ونصليو شوية ونعبدوا الله في الوقت، حتى هو راه ما عندناش فيه المشكل. سيادنا سبقونا لتما الانبياء والصحابة، وسيادنا وللياتنا المناضلات على البلاد، ما نتوما غير وسختوا البلاد، ما راهم للياتكم بنات من حفيظ من مشاو لتما لديك البلاصة، هذيك البلاصة حتى هي مؤسسة وكنحترموها، حيت اللي ما مربيش خصو يتربى بحالكم. اما حنا بالعكس الحمد لله نقيين، نتوما اللي كتوسخونا بكلامكم د الباطل الكذوب. وراه حنا كاين السلطات وكاين المقدم يجيو يقلب ديورنا، واش عندنا دار الدعاره، واش عندنا كنبيعوا الشراب، واش كنبيعوا شي حاجة، واش حنا فينا داك الشيء اللي كتنعتونا به. ولكن الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق، حسبي الله ونعم الوكيل. كتكذبوا على جمال بان داير داك الشيء، هو ما كانش سايق الخبر حتى لمراتو الله يرحمها. باش نتوما اللي قلتوا له، باش نتوما اللي عارفين الحقيقة عندكم ومن جهتكم، ونزلتوا عليه الباطل ومرضتوه، ولكن ربي غادي ينصفو وينصرو. وعاوتاني هذا السي محمد بوكريشه حتى هو عاوتاني زدتوا عليه الباطل، عاود ربي غادي ينصرو. شوفوا عاوتاني يونس مربوحه ربي ينصرو. ايوا شوفوا شي حاجة اخرى، وتبارك الله عليكم وموح عليكم، وتابعوا لنا هذا الراجل، وقفوا لنا معاه بحال هاد الناس الطيبين، خصو نشوفوه بوليداتو ونخطبوا له ونزوجوه ونحضروا له في عرسو، ونحضروا له في عرسو، ما حدنا باقي كاينين في الدنيا. طاطا عندك انسان يشوف المراة لا ما وينسانا، يقدرش، لا والله العظيم غنجيو صحة نجيو، لا نجيو، راكم حنا معروضين في هذا الفيديو حنا معروضين، معروضين من هنايا. موح عليكم، هاكو ها. الله يكبر بكم، الله ينور خالتي طاطا بديعه، لاله حنان شانيل، تحياتي ليك وتحية كما قالت لكم للمتابعين. طاطا راه خويا فريد راه عزيز وغالي، ربي يخليكم. والله عزيز وغالي، حيت محترم وولد الناس صراحة، وعزيز عليه المعقول، مغربي وما يبغيش حر. الظلم، مغربي حر قح صراحة تقال، عزيز علينا وما نبغيوش عليه وما ندوزوش، وحنا مجموعين مع الاخ جمال والعائلة ديالو، يعني باش ان شاء الله يسمعوا اخبار الخير. وحنا متاكدين 1,000,000%، ماشي 100%، 1,000,000%. والله اخوتي الصراحة تقال، كل شيء واضح اخويا هذاك الشيء اللي كاين، فريد، كلشي واضح، كل شيء كلشي باين. جمال راه جا فرحان اخوتي وخواتاتي، باش تكونوا عارفين واحد القضية، جمال جا فرحان وجمال ما داير والو، بريء اخوتي العزاز. فلهذا كنتمناو منكم ديروا لنا les likes ديالكم وال partage في هذا الفيديو، وتحياتي لكم وجميع القنوات اللي معنا لتحت، تحياتي لكم وشكرا لكم جزيلا اخوتي وخواتاتي.